تخيل مكانا لا يخضع فيه الزمن لعقارب الساعة، حيث همسات ريح الصحراء تبوح بأسرار حضارات ضاربة في القدم، وكل حجر يحمل ذاكرة أولئك الذين عبروا هذه الأراضي بحثاً عن شيء أعظم. استعد، لأنك اليوم ستعبر بوابات غير مرئية، بوابات تربط بين العالم الروحي والمقدس وما لا يمكن وصفه بالكلمات. مرحباً بكم في عجائب المغرب. ما الذي يجعل من مكان ما مكاناً مقدساً؟ هل هي مناظره الخارقة للطبيعة، أم شعوبه العريقة، أم ربما ذلك الإحساس الغامض الذي يهز روحك حتى قبل أن تطأ قدماك أرضه؟ المغرب، البوابة التي تربط أفريقيا بجنوب أوروبا، يحده من الغرب المحيط الأطلسي، ومن الشمال البحر الأبيض المتوسط، ومن الشرق الجزائر والصحراء الغربية. يضم أكثر من 37 مليون نسمة ومدن تتنفس التاريخ من الشمال إلى الجنوب. يمتد على مسافة تقارب 2300 كيلومتر من التباين ومن الجمال اللامحدود. أنت على وشك اكتشاف أكثر 10 وجهات سحراً وقداسة وروعة في المغرب، من صحاري لا نهاية لها إلى مدن تحفظ قرونا من الحكمة. وشيء ما يخبرني أنك لن تنظر للعالم بالطريقة نفسها مرة أخرى. من اللون الذهبي الساحر لكثبان إيرقشيبي إلى الزرقة اللانهائية التي تغمر مدينة شفشاون، من الصمت الجليل لأودية تودغا وديدس إلى الهيبة الخالدة لآية بن حدو، كل وجهة تحمل تجربة تتجاوز حدود الفهم. ستتسلق جبالاً تلامس السماء، وتسمع هدير شلالات أوزود، تتيه وتجد نفسك في متاهات فاس ومراكش الحية، حتى تلامس مياه المحيط في الدار البيضاء، حيث ينعكس الإيمان على صفحة الماء. لكن احذر، فهذا ليس مجرد وثائقي، إنها عبور، رحلة لا تحدث فقط على الخريطة، بل تحدث هنا في أعماقك. وقبل أن نتابع، تأكد أنك مشترك في قناة كوكبنا كي لا تفوت الرحلات القادمة وتظل آفاقك دوما مفتوحة. والآن نعم، خذ نفسا عميقا، لأن ما ينتظرك هو ببساطة يخطف الأنفاس. رحلتنا تبدأ على درب الصحراء بين زاكورة ومرزوقة، حيث تتعالى الكثبان الرملية الذهبية كأنها كاتدرائيات نحتها الخالق، مشهد يفوق الواقع ويتحدى حدود الخيال. لكن استعد، لأن ما يتجاوز الرمال أعظم بكثير مما تتخيل. معسكرات بدوية، قرى طينية، واحات مخفية، وغروب شمس يبدو كأنه مرسوم مباشرة بيد الله. إذن رافقني، لأن درب الصحراء الآن على وشك أن يكشف أعظم أسراره.
درب الصحراء من زاكورة إلى مرزوقة. تخيل طريقا يختفي عند الأفق، من جانب جبال قاحلة ومن الجانب الآخر واحات تظهر كالمعجزات في قلب العدم. مرحبا بكم في الدرب الأسطوري الذي يربط زاكورة بمرزوقة، مسافة تزيد عن 360 كيلومترا تعبر قلب الصحراء المغربية. هنا لا توجد إشارات مرور، من يقود هو الريح والكثبان الرملية وآثار قوافل عبرت هذه الأراضي لقرون تحمل الملح والذهب والقصص. وتخيل كل حبة رمل تحمل ذاكرة شعب لم ينحني يوما أمام الصحراء. وادي درعة يظهر بعد زاكورة مباشرة، ممر للحياة وسط القفر القاسي، يمتد بأكثر من 200 كيلومتر من بساتين النخيل، واحات تحتضن قرى بأكملها، قصبات طينية تبدو وكأنها تنبت من الأرض نفسها، وحقول خضراء تتحدى منطق هذا المشهد القاسي. بالمناسبة، هل كنت تعلم أن هذا هو أكبر بستان نخيل في المغرب؟ أكثر من 1,000,000 نخلة تغذي السكان المحليين وتحافظ على ثقافات وتقاليد مضى عليها أكثر من 4,000 عام. كلما تقدمنا في الطريق تتكاثر القصبات، حصون طينية حقيقية كانت تحمي التجار والعائلات والقوافل، بعضها يعود لأكثر من 500 عام، وأخرى لا تزال تقاوم الزمن والريح والخلود. الطريق إلى مرزوقة ليس مجرد رحلة جغرافية، بل عبور عبر الزمن على دروب عتيقة وقرى وكأن الزمن قد توقف فيها منذ قرون، وكل وجه وكل ابتسامة تحكي قصة لن تجدها أبدا في الكتب. وعندما تبدأ الرمال بالسيطرة على المشهد، تظهر إيرق شيبي، سلسلة من الكثبان العملاقة يصل ارتفاع بعضها إلى 150 مترا، وكأنها كاتدرائيات منحوتة بيد الخالق نفسه. وهنا يختفي الزمن ويبدأ الصمت بالكلام، والرياح تكتب قصائد غير مرئية على الرمال. من المستحيل ألا تشعر أن لهذا المكان قدسية خفية. تخيل أن تشاهد غروب الشمس من على قمة كثيب رملي بارتفاع 150 مترا. السماء تتلون بذهبي وأرجواني ولهيب، بينما الظلال تنساب ببطء فوق الصحراء، وكل شيء يتوقف. الليالي هنا عرض آخر من نوع خاص. السماء تتحول إلى محيط من النجوم، لا أضواء مدن ولا أصوات، فقط أنت والكون وهمسات الرياح التي تحمل رسائل من اللانهاية. المخيمات البدوية هي دعوة لتعيش كأنك طوارقي، تنام في خيام بربرية تحت سماء مرصعة بالنجوم لم تر مثلها من قبل، تحكي القصص حول النار وترتشف شاي النعناع، بينما تدرك أن في هذا المكان القليل يعني الكثير. بالمناسبة، إذا كانت هذه الرحلة قد جعلتك تدرك كم أن عالمنا رائع، فتأكد من أنك مشترك في قناة كوكبنا.
حتى تضمن أن الرحلات القادمة تظل تعبر طريقك. راقب الأشكال التي نحتها الريح، الرمال ترقص تحت نور الخالق، كل كثيب يحمل نفس الزمن، وكل صمت يقول أكثر من 1000 كلمة. هنا الطبيعة لا تتكلم بل تهمس، ومن ينصت يعلم أن هناك شيئا أعظم في كل حبة رمل. وإذا كنت تظن أن المغرب هو فقط صحراء وكثبان رملية ذهبية، فاستعد، لأن الأفق بعد قليل سيلون نفسه بالأزرق. أزرق شديد العمق، لا وجود له في لوحة ألوان البشر، لا يمكن أن يكون إلا مرسوما بيد الخالق نفسه. أبواب وجدران وسلالم تتحول إلى ملاذ للروح والعين. شفشاون الأزرق الذي يهدي الأرواح. تخيل مدينة بأكملها مطلية بالأزرق، أزرق على الأرض، أزرق على الجدران، أزرق في الهواء، ملاذ محفور في جبال الريف، يبدو كأنه بوابة إلى بعد آخر. مرحبا بكم في سحر شفشاون. تأسست في عام 1492 على يد مسلمين ويهود هاربين من محاكم التفتيش في إسبانيا. ولدت شفشاون كملاذ للسلام، مخبأ سرعان ما أصبح من أكثر المدن تصويراً وروحانية على هذا الكوكب. ولكن لماذا كل شيء هنا أزرق؟ يقول البعض إن الأزرق يبعد البعوض، ويقول آخرون إن الأزرق يرمز إلى السماء ويبقي الاتصال بالعالم الإلهي حياً. والحقيقة منقوشة على كل جدار وفي كل درجة من السلم، وربما في الصمت الذي لا يسمعه إلا من سار في هذه الأزقة. المشي في شفشاون يشبه التجول داخل حلم، سلالم مزينة بالأزهار، أبواب منقوشة، باحات مخفية، حيث صوت الماء يرتد كأنه صلاة، وكل زاوية تبدو وكأنها رسمت لتشفي الروح. بالمناسبة، إذا كنت من عشاق الحرف اليدوية ستضيع وتجد نفسك في الأسواق المحلية. السجاد، الفخار، الأقمشة مصنوعة يدوياً من عائلات تحفظ التقاليد منذ أجيال متعاقبة. ولا تتفاجأ إذا صادفت فجأة أمامك رياضاً مخفياً، باحات داخلية مع نوافير، وأثاثاً منقوشاً من الخشب، وحدائق تبدو كأنها من قصص 1000 ليلة وليلة. تقع شفشاون على بعد حوالي 120 كيلومتراً من طنجة، و350 كيلومتراً من العاصمة الرباط، محاطة بجبال الريف. تجلس المدينة على ارتفاع يزيد عن 560 متراً، مما يفسر هذا المناخ المعتدل وتلك الهالة التي تكاد تكون روحية. وهناك المزيد، ففي فصل الربيع تكتسي المنحدرات بلون الزمرد، ويبدو أن اللون الأزرق للبيوت يصبح أكثر إشراقاً، كأن الطبيعة نفسها توقع على هذه اللوحة
بإمضاء الخالق. تتناقض المساجد البيضاء مع الأزرق اللامتناهي، ومن الأعلى يمنحك مرصد المسجد الإسباني رؤية لا يمكن للكلمات أن تصفها. غروب الشمس يصب الذهب في السماء، بينما المدينة تبدو وكأنها تطفو في قلب الجبال. ومع اقتراب الليل تضيء الأضواء، وتتحول شفشاون إلى مشهد يكاد يكون خياليا. صمت فقط، صوت الماء والرياح، وأحيانا نداء الصلاة الذي يتردد عبر الجبال. إذا كنت تستمتع بهذه الرحلة بقدر ما أستمتع بها، فتأكد أنك تركت إعجابك بالفيديو، لأنه بذلك نتابع الرحلة معا في الاستثنائي حول العالم. وإذا كنت تظن أنك قد رأيت كل شيء، خذ نفسا عميقا، فالمغرب لا يزال يخفي لنا المزيد من الأسرار، لأن المحطة التالية ستأخذنا إلى مكان لا تبنى فيه الجدران بالطين ولا بالحجر، بل من صخور خالصة منحوتة بقوة الزمن نفسه. في وجهتنا التالية سنعبر الوديان العملاقة لوادي تودغا ووادي دادس، عرض تتجلى فيه روعة الخلق بأشكال عظيمة تجعل أي إنسان يشعر بأنه صغير ومبارك بعمق. فهيا رافقني، لأن الرحلة ما زالت في بدايتها. تودغا ودادس، أخاديد لا متوقع. استعد لمشهد حيث لم تقم الطبيعة بالرسم بل بالنحت. جدران صخرية ترتفع كأنها أسوار، تتحدى السماء وتسحق خط الأفق. مرحبا بكم في أخاديد تودغا ودادس. على بعد كيلومترات قليلة من تنغير ينفتح وادي تودغا كشق هائل في الجبال، بجدران تصل إلى 300 متر في الارتفاع. تحفة هندسية ليست من صنع الإنسان بل من إبداع الخالق نفسه. الصخور نحتتها الرياح والمياه والزمن، فأصبحت أشكالا تبدو كأنها منحوتات خارقة. وفي بعض أجزائه لا يتجاوز عرض الوادي 10 أمتار. وهنا تشعر بأنك صغير جدا. مع كل خطوة يرتد الصدى بصوت وجودك نفسه، كأن الصحراء ذاتها تراقبك. المشي في هذا المتاهة الصخرية يشبه العبور خلف كواليس الخلق. صوت الجداول الصغيرة التي لا تزال تتدفق هنا يمتزج بالصمت الجليل للجدران التي تعلو فوق رأسك. ولم ينتهي الأمر بعد. على بعد كيلومترات قليلة يوجد وادي دادس، حيث ينثني التضاريس ويلتف مكونا طرقا تبدو وكأنها مرسومة بأيد خفية. ما يعرف بمنعطفات دادس عرض بصري منفصل بذاته، تسلسل من الانحناءات المتعرجة يبدو كأنه صمم على يد مهندس سماوي. كلما ارتفعت على طرق الوادي ينكشف الوادي في عظمته الكاملة. جبال حمراء، صخور على هيئة أصابع عملاقة،
ومنحدرات تبدو معلقة في الفراغ. بالمناسبة، هناك تكوين صخري يعرف باسم أصابع القرد، كتل من الصخور ترتفع كأعمدة طبيعية منحوتة حقيقية من رحم الأرض. والأكثر إدهاشاً هو رؤية كيف تزدهر الحياة وسط هذا المشهد القاسي. نخيل ينمو على ضفاف الأنهار، قرى أمازيغية صغيرة تتشبث بالمنحدرات كما لو أنها تتحدى قوانين الجاذبية. وإذا كنت هنا تسافر معي، فربما هذه لحظة جيدة لتتأكد من أنك تركت تعليقاً. أخبرني، هل كنت تعرف هذا المكان أم أنك مبهور تماماً كما أنا؟ مع تحرك الشمس تتغير ألوان جدران الوادي من الذهبي إلى الأحمر ومن البرتقالي إلى الأرجواني، وكأن الصحراء نفسها ترسم لوحات جديدة كل لحظة. وعندما يحل الليل يهيمن الصمت وينحدر البرد من الجبال، ويتحول السماء إلى مظلة من النجوم. ذاكرة هذا المكان تبقى منقوشة في الروح. الآن ركز جيداً، لأن ما سيأتي سينقلك إلى حصن لم ينج فقط من الزمن، بل من الحروب ومن الإمبراطوريات ومن عواصف الصحراء نفسها. في الوجهة التالية آية بن حدو، حصن الخلود بانتظارك. آية بن حدو، حصن الخلود. تخيل مدينة مصنوعة من الطين والحجر والزمن، حصن يتحدى ليس فقط الصحراء بل القرون نفسها. مرحبا بكم في آية بن حدو، جوهرة مرصعة في قلب المغرب. تقع على بعد حوالي 170 كيلومترا من مراكش على ضفاف وادي ونيلا. هذه القصبة ليست مجرد قرية صغيرة، بل شهادة حية من زمن كانت القوافل تعبر فيه الصحراء الكبرى، تحمل الملح والذهب والأسرار. جدرانها الطينية التي تتوهج بدرجات ذهبية تحت الشمس شيدت قبل أكثر من 500 عام، وحتى اليوم تحفظ ذكريات لتجار ومحاربين وعائلات عاشوا في ظل هذه الجدران. أجل، هذا ليس مكانا عاديا. منذ عام 1987 تعترف آية بن حدو كتراث عالمي من قبل منظمة اليونسكو، ختم يخلد ليس فقط جمالها بل أهميتها للبشرية جمعاء. الصعود في أزقتها الضيقة يشبه السفر عبر الزمن، بوابات منقوشة يدوياً، باحات مخفية، أنفاق مظللة، وشرفات تكشف عن مشهد طبيعي يبدو وكأنه نحت بيد الخالق ذاته. بالمناسبة، إذا شعرت أن بعض هذه الصور مألوفة فهذا ليس من قبيل الصدفة، فقد كانت آية بن حدو موقعاً لتصوير أفلام ملحمية، لورنس العرب، المصارع، جلادياتور، صراع العروش، جيم اوف ثرونز، وعشرات الإنتاجات الأخرى التي بحثت هنا
عن شيء لم يعد العالم المعاصر يعرف كيف يبنيه. ما يدهش حقا ليس فقط العمارة، بل كيف تتناغم مع المشهد المحيط بها، وكأن كل حجر وكل جدار في انسجام تام مع الجبال، مع السماء، ومع صمت الصحراء. العبور إلى هنا يتطلب اجتياز نهر صغير في الصيف يكاد يختفي، لكن في مواسم المطر تعكس مياهه. ظل الحصن الذهبي لوحة حية تتغير مع كل فصل. ومن أعلى القلعة المشهد يخطف الأنفاس. ترى الوادي بأكمله والجبال التي تمتد حتى الأفق، وتشعر أن الزمن هنا لا يجري بل يبقى. مدهش، أليس كذلك؟ إذا شعرت أنت أيضاً بمدى روعة عالمنا، تأكد أنك مشترك في قناة كوكبنا. هكذا تضمن أن تظل رحلاتنا بلا نهاية. وإذا كنت تظن أن المغرب مجرد صحراء، انتظر، لأننا الآن سنصعد في طرقات تؤدي مباشرة نحو السماء، حيث الثلج، نعم، الثلج يلامس قمة أفريقيا. في وجهتنا التالية سوف نتسلق جبال الأطلس ونكتشف وادي إمليل، قرى أمازيغية معلقة على السفوح، دروب تخترق الغابات والأنهار والصخور. وهناك في الأعلى جبل توبقال، أعلى قمة في شمال أفريقيا، مكان فيه تتجلى عظمة الخلق بشكل يفوق الوصف، حتى الكلمات تبدو صغيرة. أنتظرك هناك. جبال الأطلس ووادي إمليل، سلالم إلى السماء. هذه هي الجبال التي تقطع السماء كأنها أسوار شاهقة، مسارات خفية، قرى معلقة، أنهار ترسم دروبا، وصمت ليس فراغا بل قداسة. لقد وصلت الآن إلى سلسلة جبال الأطلس المهيبة، عملاق طبيعي يمتد لأكثر من 2500 كيلومتر، عابرا المغرب، الجزائر وتونس. إنها ببساطة العمود الفقري لشمال إفريقيا. وجهتنا اليوم تقودنا إلى وادي إمليل، ملاذ مخفي يبعد فقط 65 كيلومترا عن مراكش، لكن يبدو وكأنه على كوكب آخر. هنا تتوازن القرى الأمازيغية على المنحدرات، منازل حجرية تبدو كأنها نبتت من الجبل نفسه، مسارات تتلوى عبر الوديان. وهناك في القمة دائم الحضور يراقب كل شيء، جبل توبقال. بارتفاعه البالغ 4167 متراً، يعد جبل توبقال أعلى قمة في شمال إفريقيا. تسلقه ليس مجرد مغامرة، إنه طقس روحي، رحلة إيمان وصمود وتأمل. خلال فصل الشتاء يحدث المستحيل. جبال المغرب تتغطى بالثلوج، قمم بيضاء تتوهج تحت شمس إفريقيا،
تناقض سريالي يبدو وكأنه مرسوم بيد الخالق. المسافرون الذين يوصلون إلى هنا لا يبحثون فقط عن مناظر طبيعية، بل يبحثون عن الصمت، عن الاتصال، عن شيء لا تستطيع المدن ولا الضوضاء أن تمنحه. وفي هذا الوادي يوجد شيء ساحر، صوت المياه الجارية، رائحة الخبز وهو يخبز في الأفران الطينية، ابتسامات الأطفال الذين يركضون بحرية ولم يروا إشارة مرور قط. بالمناسبة، إذا كنت هنا تعيش كل هذا معي، فتأكد أنك تركت إعجابك بالفيديو، وبهذا نواصل الرحلة معاً، نستكشف الاستثنائي حول العالم. يعرف وادي إمليل أيضاً بأنه بوابة الدخول إلى منتزه توبغال الوطني، يمتد على مساحة تزيد عن 380 كيلومتراً مربعاً من المسارات والأنهار والجبال والحياة البرية المخبأة بين الصخور والغابات. كلما صعدنا نرى العالم من فوق، الغيوم تمر تحت أقدامنا، وللحظة واحدة تدرك كم نحن صغار، وفي الوقت نفسه كم نحن مباركون لأننا جزء من هذا الخلق. عندما تلامس أشعة الغروب الذهبية القمم الثلجية، يتحول الأطلس لم يعد جبلاً، بل أصبح كاتدرائية منحوتة في الأرض، حيث كل حجر وكل ظل وكل نسمة هواء تهمس وكأنها صلاة. لكن استعد، لأننا الآن سننزل من الأعالي لنكتشف عرضاً ينبع من الأرض، حيث تسقط المياه من السماء وتتحدى الصحراء ذاتها. ابقى معي، لأن وجهتنا التالية ستأخذنا إلى شلالات أوزود، شلالات عملاقة، برك طبيعية، قرود تقفز بين الأشجار، ومسارات تتعرج عبر أخاديد خضراء، قطعة من الجنة في قلب المغرب. شلالات أوزود، قوة الماء. جدار مائي حقيقي يتساقط من ارتفاع يزيد عن 110 أمتار، سيمفونية طبيعية، حيث صوت الماء يحيط بك، يسحرك وينقي كل ما تحمله الروح دون أن تدري. لقد وصلت للتو إلى شلالات أوزود، أكبر وأروع مجموعة شلالات في المغرب بأكمله. تقع على بعد حوالي 150 كيلومترا من مراكش، وهذا هو واحة حقيقية نحتتها قوة الخلق. ينحدر نهر العبيد من منحدرات جيرية مائلة إلى الاحمرار، مكونا سلسلة من الشلالات المتدرجة عبر عدة مستويات. الماء يرسم ستائر بيضاء تذوب في خضرة المنحدرات وفي حمرة الصخور. وأثناء مشاهدتك تدرك أن هذا المكان ليس مكونا من ماء وصخر فقط. هنا
الحياة تنبض، قرود المكاك البربري تقفز بين الأغصان، تلعب وتتجسس، وأحيانا تحاول حتى سرقة طعامك. المسارات التي تقود إلى أسفل الشلال دعوة للمغامرة، سلالم منحوته في الحجر، منصات مراقبة مخفية، وكهوف صغيرة تبدو وكأنها أبواب لعوالم أخرى. بالمناسبة، استعد، لأن المنظر يتغير مع كل منعطف. في بعض النقاط يمكنك الاقتراب جدا حتى تشعر بالماء يلامس وجهك كعناق من الطبيعة ذاتها. وإذا رغبت في الذهاب لأبعد من ذلك، توجد قوارب صغيرة تنقلك إلى قاعدة الشلالات، تجربة تكاد تكون خيالية. أنت تحت ستارة مائية هائلة، تسمع صوت الكوكب نفسه. أتعلم، إذا كانت هذه الرحلة حتى الآن قد جعلتك تتأمل مدى روعة هذا العالم، فتأكد أنك مشترك في قناة كوكبنا. وهكذا نتابع الرحلة معا في مهمة اكتشاف الاستثنائي حول العالم. مع تحرك الشمس تتحول أوزود، تتكون أقواس قزح وسط الضباب. صوت الشلالات يمتزج بأغنية الطيور، وللحظة واحدة فقط يبدو أن الزمن ببساطة يتوقف. لكن الآن استعد، لأن المحطة التالية ستوقظ جميع حواسك: أصوات، ألوان، روائح، حكايات، وطاقة تنبض دون توقف. في وجهتنا التالية سنستكشف مراكش، مدينة الحواس، انفجار من الحياة، مدينات متاهية، أسواق نابضة، ساحات لا تنام أبدا، وحدائق مخفية حيث الصمت ثمين كأنه الذهب. دعنا نذهب سويا إلى هذا العالم الذي لا يمكن شرحه إلا إذا عشته. مراكش، مدينة الحواس. لقد وصلت للتو إلى مدينة حيث كل زاوية انفجار من الألوان، وحيث الهواء يعطر بالتوابل، وصوت الموسيقيين يمتزج بنداء الصلاة، وضحكات تتردد أصداؤها في قلب المدينة القديمة. مرحبا بك في مراكش، المدينة الحمراء، متاهة نابضة بالحياة، حيث التقاليد والحداثة ترقصان جنبا إلى جنب. هنا كل باب، كل نافذة تخفي أسرارا عبرت القرون. قلب المدينة ينبض في ساحة جامع الفنا، مسرح مفتوح في الهواء الطلق، سحرة الثعابين، السحرة، الموسيقيون، الباعة المتجولون، وحكايات تطفو في الهواء كأنها جزء من المشهد نفسه.
وعندما تودع الشمس السماء تتحول الساحة، تضاء الأضواء، وتظهر عربات الطعام من العدم، ورائحة التمر والزعفران ولحم الضأن تغزو الحواس كلها. مراكش لا تزار بل تحس. بالمناسبة، إذا كنت عاشقاً للعمارة فسوف تنبهر الآن. قصر الباهية بفناءاته الرخامية وبلاط الزليج والأسقف المنحوتة يدوياً هو قصيدة حقيقية كتبت بالحجر والخشب والنور. حدائق ماجوريل هي ملاذ أزرق وأخضر وسط الفوضى الحضرية أنشأها الرسام الفرنسي جاك ماجوريل، وخلدها مصمم الأزياء إيف سان لوران. هذا المكان ببساطة ساحر. وهناك في الأفق يراقب كل شيء يقف جامع الكتبية بمئذنته التي يبلغ ارتفاعها 77 متراً. إنه ليس مجرد معلم، بل منارة روحية تهدي مدينة الحواس. لكن مراكش لا تعيش فقط على آثارها العظيمة. الجمال الحقيقي في التفاصيل، في الرياضات المخفية، وفي الأفنية الصامتة، في النوافير التي تهمس، وفي الأسقف حيث يرقص الضوء على إيقاع الريح. أزقة المدينة القديمة هي عالم قائم بذاته. أسواق تبيع كل شيء: سجاد، مصابيح، توابل، جلود، وأحياناً أشياء لم تكن تعلم بوجودها لكنها الآن تبدو ضرورية. وبالمناسبة، إذا كنت تستمتع بهذه الرحلة تأكد أنك تركت تعليقاً. أخبرني، ما أكثر ما أدهشك حتى الآن؟ أو أي من هذه الأماكن تحلم بزيارته يوماً؟ مع اقتراب الليل تكشف المدينة عن سحرها الحقيقي. تنعكس الأضواء في برك الأزقة، ويمتزج صوت العود مع رائحة البخور، وخبز يخرج للتو من الفرن. وعندما تظن أنك رأيت كل شيء تفاجئك مراكشا من جديد. باب يفتح ويكشف حديقة خفية، رياضا سريا، غرفة حيث يبدو أن الزمن ببساطة نسي أن يمر. ابق معي، لأن وجهتنا التالية ستأخذك إلى مكان حيث لا تقرأ فيه الحكايات، بل تعاش في كل زاوية وكل نافورة وكل حجر يحمل قرونا من الحكمة. في الوجهة التالية سنستكشف فاس، متاهة الحكمة القديمة، مدينة تحتضن أقدم جامعة في العالم ودباغات تصبغ الجلود بنفس الطريقة منذ أكثر من 1000 عام، ومدينة قديمة تتنفس ككائن حي. هل ستنضم إلي؟ فاس، متاهة الحكمة القديمة. نحن داخل متاهة حية بأكثر من 9000 زقاق
محاطة بأسوار تحفظ 1000 عام من التاريخ. مرحبا بكم في المدينة الغامضة القوية والمذهلة بكل ما للكلمة من معنى، مدينة فاس. تأسست في عام 789 وتعد فاس العاصمة الروحية والثقافية للمغرب. هنا لا تستذكر التقاليد بل تعاش كل يوم في كل حركة وفي كل حجر. المدينة العتيقة لفاس هي الأكبر في العالم، كأنها كائن حي حيث الماضي والحاضر يندمجان بلا إذن أو مقدمات. المشي هنا هو غوص في عالم يتحدى كل منطق غربي. الأزقة ضيقة جدا لدرجة أن وسائل النقل الحديثة ببساطة لا تدخل. هنا أصوات السيارات تختفي لتفسح المجال لوقع حوافر الحمير وهمسات الحكايات التي تتردد بين الجدران. وفي قلب المدينة القديمة تقع جامعة القرويين المعترف بها في موسوعة غينيس كأقدم جامعة في العالم، ما تزال تعمل حتى اليوم. تأسست عام 859 على يد امرأة ملهمة، فاطمة الفهرية. والحقيقة أن التواجد هنا يشبه لمس جذور الحضارة نفسها. مكتبات تحتوي مخطوطات عبرت قرونا، وقاعات دراسة يتردد فيها صدى العلم منذ العصور الوسطى. لكن فاس أيضا تنبض بالألوان والعطور والأصوات الفريدة في دباغات الجلود. يصبغ الجلد تماما كما كان قبل أكثر من 1000 عام، طقس يتطلب صبرا ودقة ميكرومترية. من شرفات المراقبة المشهد ساحر للغاية. أحواض مليئة بالأصباغ الطبيعية، الأحمر الأصفر الأزرق والأخضر، حيث يغمر العمال الجلود ويحولونها من مادة خام إلى فن حقيقي. الروائح هنا قوية جدا، تمزج بين رائحة الأصباغ والتوابل والجلد المبلل. والتاريخ نفسه قد تكون مزعجة للبعض، لكن تبقى تجربة لا تنسى بالنسبة للجميع. وليس هذا فقط ما يجذبنا إلى فاس. النوافير المنتشرة في المدينة القديمة ليست مجرد ديكور بل مقدسة، تستخدم للوضوء قبل الصلاة، وهي شهود صامتة على كل ما مر به هذا المكان. وإذا كانت هذه الرحلة قد لمستك بطريقة ما، فتأكد أنك تركت إعجابك بالفيديو، فالمغرب لا يزال يخفي لنا الكثير. عندما تظن أنك ضعت، فأنت في الحقيقة تجد نفسك، لأن فاس ليست مجرد مكان، إنها تجربة حسية وعقلية وروحية، وفوق كل ذلك رحلة داخل نفسك. والآن دعنا نخرج من المتاهات ونتجه نحو صمت الأسوار إلى صوت البحر وهدوء العاصمة الإمبراطورية،
حيث يعانق التاريخ المحيط. وجهتنا التالية تكشف لنا الرباط، عاصمة الصمت الإمبراطوري، مدينة حيث الماضي يعيش جنبا إلى جنب مع الحداثة، حدائق أندلسية، حصون تطل على البحر، أضرحة ومنارة شاهقة تدعى برج حسن، ملاذ من السلام والجمال والعظمة. الرباط، عاصمة الصمت الإمبراطوري. تخيل أن تمشي في مدينة حيث يمتزج صوت الأمواج بصدى قرون من التاريخ، حيث الأسوار الحجرية تعانق الحدائق الأندلسية، المساجد والقلاع التي تتحدى الزمن، مرحبا بكم في السكينة الملكية لمدينة الرباط. هنا المحيط الأطلسي يقبل جدران التاريخ، تقع في شمال غرب المغرب. تمتد الرباط على ضفاف نهر بورقراق الذي يشكل الحدود الطبيعية بينها وبين جارتها سلا. من جهة أفق المحيط الأزرق، ومن الجهة الأخرى ترتسم جبال الريف في البعيد بعدد سكان يتجاوز 580 ألف نسمة. تعد الرباط ثاني أكبر مدينة في البلاد، وربما الأكثر هدوءا بين العواصم الإمبراطورية الأربع. موقعها الاستراتيجي جعل منها نقطة وصل بين الداخل والصحراء والموانئ التي تطل على أوروبا. بالمناسبة، هي المدينة الإمبراطورية الوحيدة في المغرب التي تستقر على ضفاف البحر، أما المدن الأخرى مراكش، فاس ومكناس فتقع في عمق الداخل. كما أن الرباط هي العاصمة الدبلوماسية للمملكة، وفيها السفارات ومراكز الحكم، وفي الوقت ذاته حدائق، قلاع وشوارع، حيث الصمت يساوي الذهب. عاصمة المغرب منذ عام 1912 تحمل الرباط في طياتها أناقة الإمبراطوريات، لكن دون صخب المدن الكبرى. هنا الزمن يبدو وكأنه يسير ببطء، بتأمل، بعمق. على حافة المحيط الأطلسي تحتفظ الرباط بمعالم عبرت عصورا وسلالات. نبدأ من برج حسن، مئذنة غير مكتملة يبلغ ارتفاعها 44 مترا، وكان من المفترض أن تكون أكبر مئذنة في العالم، لكنها رغم ذلك تدهشك بعظمتها. بجانب البرج يقع ضريح محمد الخامس، معبد من الرخام الأبيض بسقوف خضراء وتفاصيل مذهبة. هنا تستقر رفات 3 أجيال من العائلة المالكة المغربية، مكان حيث الهندسة المعمارية هي صلاة منحوتة في الحجر. لكن الرباط تخفي المزيد من الأسرار. قصبة الأوداية، قلعة زرقاء وبيضاء معلقة على منحدر مقابل المحيط الأطلسي، أزقة ضيقة، حدائق خفية، وشرفات تطل على واحد من أجمل غروب الشمس على هذا الكوكب. من المستحيل أن تمشي هنا دون أن تشعر أن هذا المكان هو ملاذ للسلام. صوت البحر يمتزج بتغريد الطيور،
ورائحة النعناع التي تأتي من الساحات والمقاهي المخفية. لكن لا تنخدع، خلف هذا الهدوء تخفي الرباط قصص معارك، عن إمبراطوريات نشأت وسقطت، عن بحارة انطلقوا من هنا نحو المجهول، وعن ملوك رسموا ملامح مصير أمة. الحدائق الأندلسية هي ملاذ آخر لا يفوت، فسيفساء من الأخضر والزهور والنوافير، تبدو وكأنها صممت لتهدئ الروح نفسها. هنا كل مقعد، كل ظل دعوة للصمت. وبالمناسبة، إذا كانت هذه الرحلة قد ألهمتك حتى الآن، فتأكد أنك ضغطت على زر الإعجاب. وعندما تنظر إلى الأسوار والبوابات وإلى الأفق اللامحدود فوق الأطلسي، تدرك أن الرباط ليست مجرد عاصمة، إنها حلقة وصل بين الماضي والحاضر والأبدية. لكن الآن طريقنا يأخذنا نحو لقاء مع المحيط، إلى مدينة حديثة لكنها عميقة الروحانية، حيث الإيمان ينهض فعلياً فوق الماء. في وجهتنا التالية سنكتشف الدار البيضاء، مدينة نابضة بالحياة بأسواقها وشواطئها وجامع الحسن الثاني المذهل، حيث يلتقي المقدس بالمحيط الأطلسي بطريقة لن تنساها أبداً. الدار البيضاء، إيمان فوق المحيط. نصل إلى المدينة، حيث تنحني ناطحات السحاب أمام المحيط، وحيث تسير التقاليد جنباً إلى جنب مع الحداثة، وحيث الإيمان ينهض فعلياً فوق المياه. مرحباً بكم في الدار البيضاء، أكبر مدينة في المغرب، يقطنها أكثر من 3.5 ملايين نسمة. إنها القلب الاقتصادي للبلاد، مركز حضاري نابض يهتز بين صوت الأمواج ونبض مدينة لا تنام أبداً. وفي الأفق يرتفع نصب معماري يتحدى حدود الهندسة، جامع الحسن الثاني، تحفة معمارية بنيت حرفياً فوق مياه المحيط الأطلسي، أعمدته تمتد فوق الأمواج. بمئذنته التي يبلغ ارتفاعها 210 أمتار، إنه ببساطة الأعلى في العالم. وعندما يتردد صوت الأذان تنتشر الأصوات فوق البحر مع الرياح، وتبدو وكأنها تصل إلى اللانهاية. والداخل أكثر إبهاراً، رخام منقوش، أسقف من خشب الأرز مصبوغة يدوياً، ثريات عملاقة وهندسة مذهلة. يفتح فيها جزء من الأرضية ليكشف عن المحيط أسفل قدميك. بالمناسبة، إذا كانت هذه الرحلة حتى الآن قد جعلتك تدرك مدى روعة كوكبنا،
فتأكد أنك مشترك في القناة. فهكذا تضمن أن تواصل رحلاتنا عبور طريقك. لاحظ أن الدار البيضاء ليست فقط مسجدها، بل هي أيضا مدينة نابضة بالحياة، بأسواقها وشواطئها وشوارعها الواسعة ومقاهيها ذات الطراز آر ديكو، ومزيجها الفريد بين التقاليد العربية والتأثير الفرنسي. في شوارع الدار البيضاء الماضي والمستقبل يتحدثان باستمرار، ولن تستغرب إن رأيت تراما عصريا يمر بجانب مسجد عمره قرون. مدينة تفهم أن التقدم لا يعني محو الجذور. وعندما تغرب الشمس وتلامس أشعتها الذهبية مياه الأطلسي، تكشف الدار البيضاء عن وجهها الحقيقي. مدينة كل تفصيل فيها، كل صوت، كل رائحة يذكرك بأن الحياة هي مزيج من التناقضات ومن اللقاءات بين العوالم. لكن مهلا، رحلتنا هنا قد تقترب من نهايتها، لكن العالم لا يزال يخفي أسرارا تستحق الاكتشاف. وصدقني، ما ينتظرك لاحقا سيدهشك أكثر بعد. بالمناسبة، إذا أعجبتك هذه الرحلة، قد ترغب في الاستمرار في استكشاف أماكن فيها التاريخ قديم كقدم البشرية نفسها، وحيث لا تزال الأسرار تتردد أصداؤها بين الصحارى وفي المعابد التي تتحدى الزمن ذاته. إذن لا تتوقف هنا. الدعوة التالية هي رحلة في أرض مقدسة، حيث لا تزال خطى الفراعنة والأنبياء وحضارات بأكملها تتردد مع الريح. إذا أردت أن تكتشف عجائب مصر وتتعرف على 10 أماكن مخفية تتجاوز الأهرامات، اضغط الآن على الوثائقي الظاهر أمامك وأكمل رحلتك. سأكون في انتظارك هناك. نكتشف الاستثنائي حول العالم. مع تحياتي، وإلى اللقاء في الرحلة القادمة.